الحمد لله رب العالمين. أحبائي أعزائي في كل مكان أحييكم. اليوم نتكلم بسرعة عن وصفات للبرد. البرد كله بيشكي منه الآن بسبب البرد القارس والمنتشر في كل الأنحاء. البرد الصراحة أفضل شيء ليه تتناول البصل بكميات معتدلة. البصل مش مفيد بس للبرد، أو زي ما انتم شايفين الكاميرا تتجه الآن على محصول البصل. بسم الله ما شاء الله، نسأل الله أن يبارك. مفيد جدا البصل للبرد وللسعال، ومفيد ايضا لتخفيض الكوليسترول في الدم، ومفيد ضد جرثومه المعده، ومفيد للكوليسترول والدهون الزياده في الجسم. البرد يعني ده البصل قهر للبرد والسعال وكل الامراض الشتويه انتم شايفينها دي. مع البصل ايضا تكثر من شراب اليانسون. اليانسون وانتم شايفين الخضره ما شاء الله، واليانسون منتشر اهو عندنا من النباتات العشبيه العطريه الجميله اللي هي يعني بتعطي جو لطيف للانسان، تساعد على مكافحه الكوليسترول ايضا والبرد والسعال، وتفيد المراه عند دم الحيض وغيره، وتفيد وتلطف لها الجسم والامعاء. اليانسون مفيد جدا ايضا في حالات معالجه الدراسه الصينيه الاخيره، انه بيفيد في مكافحه كورونا والاوبئه المنتشره هنا وهناك. وهذا انطلاقا من قول النبي صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، فتداووا عباد الله. احرص في هذا البرد على تناول اليانسون، البصل والتمر، ونسأل الله سبحانه وتعالى العفو والعافية للجميع والشفاء. بصحتك ثروة بين يديك فحافظ عليها. شكرا.